رجعنا لكم تاني والتحكيم مع جريشة ومعاكم جهاد جريشة. تاني يوم على طول كان في ماتش مهم للاتحاد والاهلي، وكان طارق مجدي هو الحكم، والفار كان محمد عادل. طبعا بعد اللغط اللي حصل في ماتش الزمالك المصري كان عليهم حمل كبير جدا تاني يوم. بصراحة عملوا مباراة تحكيمية جيدة. لما نلاقي حاجة كويسة بنقول عليها كويسة، ما عندناش مشكلة. لكن طبعا كان ظلال الماتش اللي قبله بيوم كان عندنا مشكلة كبيرة في الماتش دوت، فبالتالي هو ألقى بظلاله على ماتش الاتحاد والاهلي. في الدقيقة 22 كان في تسلل صحيح على النادي الأهلي عند المساعد الثاني، المسافة كانت واضحة وبالتالي رفع الراية، ما استناش بالراية، وكان قرار صحيح من المساعد الثاني بالتسلل في اللقطة دي. في الدقيقة 42 كان في انذار مستحق لاعب الاتحاد، اليد الممتدة في وجه لاعب النادي الأهلي. الكوع ما استخدموش كسلاح، لكن كان في تهور واضح وكان انذار مستحق، وطارق مجدي خد القرار الصحيح. في الدقيقة وقت بدل الضيع في الشوط الأول في تسلل صحيح عند المساعد الثاني على الاتحاد السكندري، وكان قرار صحيح. الشوط الأول عدى تحكيميا بصورة جيدة جدا. في الدقيقة 48 الشوط الثاني برضو في نهاية الشوط الأول كان عندنا برضو مطالبة كهرباء بركلة حرة، وطبعا كان هيبقى معاها طرد كارت أحمر لأن كانت فرصة محققة. طارق مجدي كان في مكان ممتاز وشاف اللقطة واستمر اللعب، ما كانش فيه خطأ على لاعب النادي الأهلي كهرباء، وكان لازم برضو ياخد كهرباء في اللقطة ديت سيميوليشن انذار. لكن هو الأهم بالنسبة لي إن ما احتسبش خطأ على الاتحاد، وكان هيطرد فيها مدافع الاتحاد، وكان قرار صحيح ومراجعة صحيحة من حكم الفي ار. هدف الاهلي في الدقيقه 60 هدف كان غير صحيح، تم الغائه عن طريق حكم الفي ار محمد عادل المميز. كان طارق مجدي احتسبه في الملعب، قال له تعالى انا عندي دهس من رجل عمر كمال عبد الواحد على قدم لاعب الاتحاد السكندري بعد ما لعب الكرة. يعني كان في خطأ بعد لعب الكرة، كان في خطأ موجود. رجع اللعبة ولغى الهدف، وكان قرار صحيح وموفق من طاقم التحكيم بالغاء هدف الاهلي لخطأ على عمر كمال عبد الواحد اللي دهس على لاعب الاتحاد السكندري، وكان لازم ياخد انذار في اللقطه ديت للتهور بالدهس على قدم لاعب الاتحاد. ما خدش انذار، لكن الاهم عندي ان الهدف تم الغائه لان كان فيه خطأ، وخطأ واضح. رجعنا لكم تاني والتحكيم مع جريشة ومعاكم جهاد جريشة. هنكمل زي ما قلت لكم ماتش الاتحاد السكندري والاهلي، وقلنا هدف الاهلي اللي تم الغائه هو قرار صحيح من طاقم التحكيم محمد عادل على الفار، وكان طارق مجدي الغى الهدف، وكان في دهس فعلا من عمر كمال عبد الواحد على رجل لاعب الاتحاد السكندري قبل الهدف، وبالتالي بنتكلم الغاء الهدف الغاء صحيح. في الدقيقه 68 كان في هدف في المباراه، او هدف الاهلي اللي جابه في المباراه هدف صحيح، مفيش فيه خطا قبل الهدف، مفيش تسلل، والمباراه انتهت تحكيميا مشيت بصوره كويسه جدا. في الاخر قلنا ان زي ما كان ماتش الزمالك والمصري التحكيم مش موفق فيها، لقينا التحكيم موفق جدا كان في مباراه الاتحاد والاهلي، طارق مجدي ومحمد عادل في المباراه دي. فاصل صغير ونرجع بقى نبدا نشوف مباراه تانية من مباريات الاسبوع اللي فات نتكلم عليها ونحللها مع بعض.